النهارده احنا هنتكلم في موضوع مهم جدا جدا عن واحدة من أهم الأعشاب اللي بتأثر على صحتك واللي بتدخل في علاج البرد والسعال وشوية حاجات تانية. بس قبل أي حاجة تأكد إن تكون عامل إعجاب بالفيديو واشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. وأول فايدة معانا إن عشبة النعناع بتعمل على تحسين الهضم بشكل كبير جدا جدا. عشبة النعناع من أهم الأعشاب اللي بتعمل على تحسين جودة الهضم، بالإضافة كمان إن هي بتعمل على علاج كل اضطرابات المعدة زي الانتفاخ وزي الإمساك. تاني حاجة إن هي بتساعد على تخفيف الغثيان.